يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم رح تكون من ألذ وأشهى الحلويات. اليوم رح نعمل مع بعض الدحدح. طبعا الدحدح هو من الحلويات الفلسطينية اللي كتير معروفة، إلها شعبية كبيرة وبنفس الوقت جدا شهية. تابعوها معي خطوة بخطوة وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج السميد. طبعا السميد اللي أنا استخدمته هون هو السميد الخشن، السميد اللي إحنا بنستخدمه للبسبوسة. رح نحتاج 4 كاسات من السميد، ورح نحتاج كمان هون كاس من الطحين، بالإضافة إلى معلقة كبيرة من الخميرة، كاس من السكر، ورح نحتاج كمان هون نص معلقة صغيرة من الكركم، معلقتين كبار من حليب البودرة، بالإضافة إلى البيكنج باودر. رح نحتاج هون معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وآخر إشي هون رح أحط ربع معلقة صغيرة من الملح. بهيك عندي المكونات الجافة صارت جاهزة. بخلطهم كثير منيح مع بعض. بعديها هون رح أنزل السمنة. بالنسبة للسمنة هون رح نحتاج كاس ونص من السمنة. في البداية بننزل أول كاس، بفركه كثير منيح مع السميد حتى يشرب عندي السميد كل كمية الدهن. ورح نحتاج كمان النص الكاس. النص الكاس الثاني أنا استخدمت زيت نباتي، رح أحطه على مراحل حسب حاجة السميد عندي. بالنسبة للدهن ممكن تحطوا الكمية اللي انتم بدكم إياها من السمنة، بس الأفضل إنها تكون الكمية الأكثر السمنة والكمية الأقل الزيت. السمنة بتعطي نكهة كثير طيبة للحلو. النص الكاس زي ما حكيت لكم هون رح أحطه على مراحل حسب حاجة السميد عندي. بنضلنا نفرك حتى يشرب عندي السميد كل الكمية. رح أحكي كمان بالنسبة للكاس، استخدموا أي كاس متعدد الاستعمالات، بس المهم إنه يكون عنا العيار بنفس الكاس. هيك عندي أنا احتاج المقدار 4 كاسات سميد، كاس طحين احتاجوا معي كاس ونص من السمنة. هذا العيار اللي أنا استخدمته، وهي النتيجة اللي أنا بدي إياها من السميد. هلا هون رح أبلش بالعجن. بالنسبة للعجن هون رح أستخدم الحليب. طبعا الحليب اللي استخدمته دافي، أكيد ممكن تستخدم المي، بس الحليب بيعطي طراوة. نفس الشي هون رح أنزله على مراحل حسب حاجة السميد. سميد عن سميد بيختلف، في سميد عنا بيشرب سوائل، في سميد ما بيشرب. فعشان هيك الأفضل إنكم دائما تحطوا كميات قليلة حتى تاخذوا النتيجة اللي انتم بدكم اياها. بالنسبة للعجينة عنا هون ما بدنا اياها تكون كثير طرية، وما بدنا اياها كمان تكون معنا ناشفة. هيك عندي جاهزة. هلا هون بتركها على جنب، وبعديها ببلش احضر للحشوة. بالنسبة للحشوة هون كمان رح نحتاج السميد اللي انا استخدمته هون هو سميد فرخة، السميد اللي بيجي مثل الطحين. رح نحتاج كاستين من السميد، بالإضافة إلى كاس من السكر البودرة، ورح نحتاج كمان هون كاس من جوز عين الجمل. طبعا بيعطي نكهة كثير طيبة. أنا هون فرمته على الفرامة، لازم يكون معنا ناعم. رح نحتاج نص كاس من القرفة، 3/4 الكاس من الجوز الهند الأبيض. الأفضل إنه يكون عنا الجوز الهند شوي خشن. بخلطهم مع بعض. بعديها هون رح أنزل السمنة. رح نحتاج تقريبا هون معلقتين كبار من السمنة، أكيد ممكن تستخدموا الزيت النباتي. بفرك السمنة مع الحشوة، واخر اشي هون رح الم الحشوة بالقطر. رح نحتاج هون كاس من القطر. طبعا انا كمان هون نزلته على مراحل. بالنسبة للقطر هون انا استخدمت 3/4 الكاس قطر وربع الكاس من المي. معيار القطر اللي انا استخدمته هون كاس من السكر، حطيت عليه كاس من المي وعصرة ليمون. طبعا عنا القطر هون لازم يكون بارد. الحشوة احنا ما بدنا اياها تكون على شكل عجينة، بس بنفس الوقت انه نقدر انه احنا نلمها. رح اورجيكم اياها كيف القوام اللي احنا لازم تكون معنا الحشوة فيها، بهذا الشكل انه احنا بس نقدر انه نلمها. هيك عندي جاهزة. هلا هون رح نبلش بالشغل بالصينية. طبعا الصينية هون انا دهنتها بكمية منيحة من السمنة. بالنسبة للعجينة هون طبعا رح نحتاج نص مقدار العجينة. هذا القوام اللي انا بدي اياه بالعجينة. اذا حسيتوها معكم شوي ناشفة ممكن ترشوا عليها شوي من المي. راح أفردها على كل الصينية. طبعا حجم الصينية اللي أنا استخدمته هو المقاس الكبير في البايركس.
بنفرش كل العجينة على كل الصينية، وبنحاول إن نرتب الوجه حتى تطلع معانا، نحاول قد ما نقدر إنها تكون متساوية. هلا هون رح أحط الحشوة، بنفرد كل الحشوة. طبعا هون أنا استخدمت كل الكمية. الدحدح هو قريب للمعمول المد اللي بنحشيه بالقشطة، بس هون الحشوة بتكون بالسميد والجوز والقرفة. أساس الحشوة اللي هو السميد والجوز الهندي الأبيض والقرفة. في ناس ما بتحط الجوز عين الجمل، بس بيعطي نكهة كثير طيبة للحشوة. طبعا هون آخر إشي بحاول إني أرتب الوجه، وبحاول كمان إني أرصها حتى تمسك معي على الطبقة الأولى، حتى وقت الخبز إنها ما يفكوا عن بعض. آخر إشي هون طبعا الطبقة الأخيرة، باخذ كل قطعة وبفردها في إيدي وبفرشها على الوجه، وبهيك عبين ما نخلص كل الكمية. آخر إشي هون رح أبلل إيدي بشوية مي وأرتب الوجه حتى تكون معاي متساوية. هيك عندي الصينية صارت جاهزة. الخطوة الأخيرة هون رح نرتب الوجه. طبعا إحنا هون نستخدم ملقط التنقيش. طبعا هذا هو الملقط، ورح أنقش كل الوجه. في حال مش متوفر عندكم ممكن تستخدموا الشوكة تعملوا فيها خطوط على الوجه. هيك عندي الصينية جاهزة. هلا هون رح أدخلها الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 180. الخبز عندي أغلبه كان من تحت. أول ما شفت عندي الأطراف بلشت تتحمر شغلت الشواية من فوق. المدة حسب الفرن عندكم، تقريبا أخذت مني 40 دقيقة، بس زي ما حكيت لكم فرن على الفرن بيختلف، فالأفضل إنكم تعتمدوا إذا شفتوا الأطراف تحمرت شغلوا الشواية من فوق. هلا هون وهي سخنة رح أشربها القطر. بالنسبة للقطر هون أنا استخدمت قطر بارد، والقطر هون اختياري. في ناس بتحب تقدمه مع القطر، في ناس ما بتحب، بس القطر هون بيعطيها طعم جدا شهي وبيعطيها كمان طراوة. القطر هون كمان أنا حطيته على مراحل. في البداية حطيت كمية، وبعد ما قطعتها رجعت حطيت كمية ثانية. القطر اللي أنا استخدمته هون تقريبا 3 كاسات من السكر، كاستين من المي، وعصرة ليمون. بس أنا ما استخدمت كل الكمية، تقريبا استخدمت نصها. وهي وصفتنا لليوم. بتمنى إنها عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك للفيديو، الاشتراك بقناتي، ويعطيكم ألف عافية.